بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم الحليم الكريم. صدق الرحمن الرحيم. صدق الذي لا إله إلا هو. صدق الغفار القهار الستار. صدق القريب الحسيب المجيب. صدق الواجد الماجد الواحد. صدق الغفور الشكور الصبور. صدق المجيد الشهيد الرشيد. صدق الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. صدق الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. صدق الذي لا يخيب عند بابه السائلون. صدق القائل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. أجيب دعوة الداعي إذا دعان. صدق الذي حبانا بدين قيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الذي كرمنا بكتاب مبين. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صدق الذي فضلنا بنبي حليم. بالمؤمنين رؤوف رحيم. وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله عظم قدر جاء محمد وأنا له فضلا لديه عظيما. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. يا يرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. بأبي وأمي أفتديك محمدا. يا خير خلق الله طاب بك النادى. سويت أنفاسي وجئت مسلما. أهديك أقدام في هواك منضدا. جاء الكتاب من السماء وكله أدب وتنظيم على نهج الهدى. والسنة الغراء نهج محمد. صلوا عليه وسلموا طولا طول المدى. هذا النبي وفي القلوب مقامه. صلوا عليه وسلموا طولا طول المدى. يا أحباء النبي محمد. يا أحباء الرسول محمد. يا أحباء الشفيع محمد. صلوا عليه وسلموا طول المدى. محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد خير من يمشي على قدمي. محمد باسط المعروف جامعه. محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد تاج رسل الله قاطبة. محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ثابت الميثاق حافظه. محمد طيب الأخلاق والشيم. محمد قبيت بالنور زينته. محمد لم يزل نورا من القدم. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى
آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك وعدد كلماتك كل ما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي لك الحمد الذي أنت أهله على نعم منها الهداية للحمد صحيحا خلقت الجسم مني مسلما ولطفك بي ما زال كنت في المهدي. لك الحمد في الأولى والآخرة لك الحمد في السر والعلن لك الحمد يا الله لك الحمد يا الله لك الحمد يا الله آناء الليل وأطراف النهار ولك الشكر على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة. اللهم يا حليم الحلماء يا رحيم الرحماء يا عظيم العظماء يا كريم الكرماء يا سميع ويا مجيب يا سميع ويا مجيب يا سميع ويا مجيب. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وهي عظيمة وصفاتك العليا وهي جليلة أن تتقبل صيامنا وقيامنا أن تتقبل صيامنا وقيامنا أن تتقبل صيامنا وقيامنا أن تتقبل ركوعنا وسجودنا أن تتقبل خشوعنا وخضوعنا أن تتقبل خشوعنا وخنوعنا أن تتقبل ما قرأناه وتلوناه وحفظناه من القرآن والذكر الحكيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وشفيعنا في الغمة ومصاحبنا إلى الجنة. اللهم اجعلنا به عاملين وبمبادئه مهتدين وبرسله متمسكين ولأحكامه مطبقين وبتوجيهاته مستنيرين وبقصصه معتبرين ولأوامره مطيعين ولنواهيه متجنبين. كلام قديم لا يمل سماعه منزه عن قول وفعل ونية به يشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متعنا بسر حروفه فيا رب متعنا بسر حروفه فيا متعنا بسر حروفي ونور به قلبي وسمعي ومقلتي ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وسهل علينا حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل ثم الصحابة وعم جميع الحاضرين برحمة وعم جميع الحاضرين برحمة وعم جميع السامعين برحمة وعم جميع السامعين برحمة وعم جميع السامعين برحمة وعم جميع السامعين برحمة وخير وبر سؤدد ثم توبتي. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أصلح شؤون السائلين وهب لهم من الفضل وارحم كل حي وميته. اللهم مجيب السائلين سامع المتضرعين. نسألك اللهم يا عالم السر والنجوى
يا عالم السر والنجوى يا عالم السر والنجوى بجاه الاسم الأعظم المعظم وما علمنا اسما وما لم نعلم بجاه أهل العزم والرسل مع والأنبياء ومعهم من تبعا وصفوة الخلق لديك أحمد صلى عليه الله ما بدر بدا وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم من خيار المؤمنين وكل ذي جاه وذي مقدار فقد توسلنا بهم يا باري فخصنا بفضل منك واجب فخصنا بفضل منك واجب فخصنا بفضل منك واجب دعاءنا ووفقنا لما تحب فخصنا بفضل منك واجب دعاءنا ووفقنا لما تحب إنك ذو الجد وذو الإحسان والبر والطول والامتنان فإنك التواب فاقبل توبنا فإنك التواب فاقبل توبنا وإنك التواب فاقبل توبنا وإنك الغفار فاغفر حوبنا فإنك التواب فاقبل توبنا وإنك الغفار فاغفر حوبنا ولا تخيب ظننا الجميلة ولا تخيب ظننا الجميلة ولا تخيب ظننا الجميلة ألسنا نتو ربنا الجليلة ولا تخيب ظننا الجميلة ألسنا نتو ربنا الجليلة فإنك التواب فاقبل توبنا وإنك الغفار فاغفر حوبنا ولا تخيب ظننا الجميلة ألسنا ندعو ربنا الجليلة